اخرى اللي كتعاندي معاها، ها كتقول لها بنت الحرام. ايوا خرج يا بوكريشه يا باي الاولاد، انا ما عندكش معاك، نقول لك خرج يا بوكريشه دافع على بنتك اللي كتقول لها السريعة بنت الحرام. علاش ما تدافعش على بنتك اللي قالت لها السريعة انت بنت الحرام انت امك؟ علاش ما دافعتيش يا بوكريشه على بنتك منين قالت لها عندك الزينة في الدم؟ علاش ما خرجتيش قلتي لها حشومه هذا الشيء السريعة؟ هادشي اللي كتقوليه لبنتي حشومه، علاش ما دافعتيش عليها؟ كانت هي مازال في عنق الراجل، مازال في عنق الراجل، مازال ما مطلقاش منه، وخرجت مرت باها كتهضر عليها وكتقول لها واحد كيهزك وواحد كيحطك، وراك شتي المقاطع مليوحين في التيك توكات. علاش ما خرجتيش دافعتي على بنتك؟ دوي ابو كريشه كتخلق غير نوعية ما بين الام وبنتها باش ما يكملش الصلح. خارج كتقول ويك ويك عندك يا بنتي تصالحي مع امك. حيت امها الا تصالحت معها تفيقها، ما تخليش الديب ياكلها، وما تخليش النعجه تجي تضحك عليها. النعجه والديب ما تحاولوش تكونوا دايرين فيها مطورين. يسرا راه حتى هي ذكية وعارفه اش كدير، سلامتها. انا كنوجه لها التحية. بنتي الا شي نهار هضرت وقلت شي حاجة سمحي لي، كنقول لك من هذا المنبر عمر فمي ما يخرج منه شي كلمة، حيت انت بنتي. الا غلطت ربي يسمح لي، وكاملين غلطنا وكلشي يهضر، ماشي غير انا، كلشي يهضر، كلشي كلا خبيز وكلشي عمر شكارتو وكلشي. اما انا خسرت وما ربحتش، وخسرت حتى عائلتي وخسرت والمشاكل من فوق، ولكن الله سبحانه وتعالى جعل لي مغفرة الذنوب، ويا ربي تسمح لي وتسمح لي بنتي ويسمحوا لي وليداتي الصغار، حيت ما يكبروا ما يعجبوش هادشي. اللي ولادك كبروا عليهم يديروا moustache، ولادك الصغار اللي راهم معايا عليهم يكبروا ويديروا moustache، وكيشوفوك مازال كتعاطى كي الوليه، حشومه عليك ابو كريشه. كتعاطى مع مي ولادك اللي ولادك اربعة، اللي نسيتي خيرها. دوي اقول انت درتي فيا الزينة، انت ما خليتيليش، والبنت صغيرة قصير واستغليتيها وذبحت لي البنت صغيرة ما كتعرفش، وانا مسامحة لها، ولكن مول العقل اللي هو انت سبب. انت سبب، وكنتي كتربح ودير في جيبك. كتقول لها حذاري من امك، مني انا اللي عندي الخير. ايوا خصني ندير حذاري منك اللي ديتي لها 50 مليون وما كتبتيلهاش نص في المحل. دابا منين انت حيدتي ما بقاش سميتك المحل وكتبتي لاختك ولا لامك ولا لخوك ولا الله اعلم، انا عطيتك مثال، لما كتبتي المهم ما بقاش سميتك، ديك الساعة تقول لها جبنيتي انت هي كلشي، انت اللي بينتي لي راس المال وانت اللي عطيتيني فلوس وانت اللي عجبنيتي انا خنصك. دوي واكلها في رزقها كتقول حذاري من امك. ايوا شكون اللي كلا الاخر؟ واش انا اللي كليت بنتي ولا انت؟ دوي هي اللي خصها دير الحذار منك، كتقلب عاوتاني تخدم بها عاوتاني تشري بها تطلع بها شي موبل. دوي يا اختي امها تحضيها. انت باها تاكلها، ديك اللعبة اللي كنا كنلعبوها ملي كنا صغار، انا باهم ناكلهم، انا امهم نحضيهم، قسما بالله الا مطبقه، قسما بالله الا مطبقه علينا. انا باهم ناكلهم وانا كنبغي نحضيهم، انا امهم نحضيهم. هو كيحرض، كتحرض. هذا هو كريشه كتحرض باش البنت ما تصالحش معايا. شوفي الا كنت كتبغي نصالح مع بنتي غنتصالح معاها، انا بنتي هذيك وانا تراب رجليها، وماشي كنقولها غير قولا، فعلا انا الله شوف انا الفلوس راه رزق، ولكن ما طماعاش، انا نكتب وليداتي احسن اللي فيها الخير يعطيها لي الله سبحانه وتعالى. انا قابله وعندي تبارك الله تبارك الله داكشي اللي كتب الله، اللهم لك الحمد. ما بغاش حاجة اخرى، انا بغيت ولادي يكون شي حاجة يكونوا هما احسن مني، وهما يديروا هما الله يسهل عليهم. انا بغيتهم هما يخدموا بيا وهما يتاجروا بيا، ومن فين ما مشيت بغاو يخدموا بصحتهم. ماشي بحال انت كتقلب باش عطيتي تعمر شكاره اخرى. دوي انت مازال ما شبعتي، مازال ما قنعتي، ديتي ال 50 كوشتي مشيتي كتبتي محل شي حد بقلة الثقة والنية اللي فيك، كتبتي محل الناس اللي تثق فيهم، زعما اللي تثق فيهم، ولا ما بغاوش يردوا لك وعبروا عليك، عبروا عليك. ولكن الا كنت داير بيع وشراء راه الا ما بغاوش يردوه لك ما يردوهلكش، ولكن الا كنت داير هبه راه انت بنص كلمة تولي ترد في سميتك او تكتب من ما بغيتي، حيت الهبة كتحيد، هذه معروفة انا مسؤول عليها، كتحيد الهبة، وعارفه وانا الناس قدامي يحيدوا الهبة، كتعطى وكتحيد. يمكن لك تكتب لشي حد دوز.